قضيت ولا مبتلى إلا عافيت ولا مريض إلا شفيت ولا حاجة أنت تعلمها من حوائج الدنيا والآخرة لكل واحد منا هي لك رضا الله فيها صلاح في الدين وفي الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر.